ان شاء الله غير بشويه ان شاء الله. السيد الولي مشروع. يا ودي بلا بزيت، ما تسكرناش. حنا ماذا بينا كون جينا اليوم، لا اسمح لي، حنا ماذا بينا كون جينا نعطيكم les clés. خلينا خدمتنا. قدر الله وشاء فعل. باش نحلوا 40 عائله ولا 50 عائله، خلينا تسكن علينا ومن بعد ربي. عاودنا. درنا الصوره، خلينا من بعد راهم يصوروا.